بسم الله الرحمن الرحيم ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وحول الشهوات إلى جنات القربات. أيها الإخوة الكرام، كما تعلمون إن لله 99 اسماً من أحصاها دخل الجنة. وفي القرآن الكريم: ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها. وقد ورد عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أن لله اسماً أعظماً. فما اسم الله الأعظم؟ بعضهم قال: الحي القيوم. وهناك اجتهاد مقبول أن اسم الله الأعظم هو الاسم الذي يتعلق بحالك. فالمريض اسم الله الأعظم له الشافي، والفقير اسم الله الأعظم له المغني، والمظلوم اسم الله الأعظم له العدل، والمقهور اسم الله الأعظم له الناصر. وقد ورد أن الرب اسم الله الأعظم، لأنه أقرب الأسماء الحسنى إلى الإنسان. لذلك قال تعالى: لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. الحقيقة نظام الأبوة من أكبر الآيات الدالة على عظمة الله. أن إنسان سعادته بسعادة ابنه، طمأنينته بطمأنينة ابنه. نظام الأبوة يدل على الله. إنسان يتمنى أن تسبقه، يتمنى أن تتفوق عليه، لا يسعده إلا سلامتك وسعادتك. لذلك قال تعالى: لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. يعني لو تصورنا أن مؤسسة ضخمة أرادت تعيين موظف، فهذا الموظف يخضع للتجريب. في هذه الفترة التجريبية تحصى عليه أخطاؤه، فإذا كانت بحجم غير مقبول رفض. لكن لو أن مدير المؤسسة أراد أن يكون ابنه هو الموظف، ما الذي يحصل؟ ليس القصد هنا إحصاء الأخطاء، ليس القصد هنا إحصاء الأخطاء، ولكن القصد أن يربى. فعند كل خطأ يوجه، يعلم، يحاسب. هذا شأن الأب. فإذا قلنا الحمد لله رب العالمين، ما معنى كلمة رب؟ بالمعنى البسيط الأولي البديهي، أن الأب يهيئ لأسرته بيتاً، يهيئ لهذا البيت أساساً، يهيئ لهذا البيت أجهزة، يهيئ لهذا البيت طعاماً وشراباً. إن رأى ابنه مريض يسارع إلى معالجته ويشرف على إعطاء الدواء. وإن رأى بيد ابنه حاجة ليست له يسأله، يحقق معه، قد يعاقبه، قد يؤدبه. يعني أبسط شرح لمعنى الرب هو الأب الحاني على أولاده، يهيئ المسكن والحاجات والطعام والشراب والمدرسة والغرفة الخاصة والتوجيه والتعليم والمحاسبة والتربية والعقاب أحياناً
والمكافأة أحياناً والتكريم. إذن يمكن أن نفهم معنى اسم الرب ببساطة من أب حاني، من أب عالم، من أب رحيم، من أب يسعى لإمداد أولاده بكل ما يحتاجون، ويسعى لتربية أجسامهم وتربية عقولهم وتربية نفوسهم وتربيتهم تربية اجتماعية وتربيتهم تربية بدنية وتربيتهم تربية جنسية. هذا الأب الحاني العالم الرحيم الذي لا يقلقه إلا مصير أبنائه، لا يقلقه إلا سعادتهم، إلا إيمانهم، إلا سموهم. يمكن أن نفهم معنى هذا الاسم الذي يمكن أن يكون اسم الله الأعظم من مفهومات الأبوة والبنوة. لذلك ليس عجيباً أن يأتي نظام الأبوة آية دالة على عظمة الله. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد. هذا الاسم أيها الإخوة ورد في القرآن الكريم: سلام قولاً من رب رحيم، بلدة طيبة ورب كريم. ولعل هذا الاسم هو أقرب الأسماء الحسنى إلى الإنسان، لأن الله سبحانه وتعالى يربينا، يربي أجسامنا ويربي نفوسنا ويربي عقولنا عن طريق آياته الكونية وعن طريق آياته التكوينية وعن طريق آياته القرآنية. أيها الإخوة، الله عز وجل في آيات كثيرة أشار إلى مفهوم الربوبية. قال: فمن ربكما يا موسى؟ قال: ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى. أعطى كل شيء خلقه، أعطاه القوام المناسب، الأجهزة المناسبة، الحواس المناسبة، النسج المناسبة، الخصائص المناسبة. أعطى كل شيء خلقه التام ثم هدى. لو أردنا أن نختار مخلوقاً من أتفه المخلوقات على الإنسان، البعوضة. البعوضة في رأسها 100 عين، في فمها 48 سناً، في صدرها 3 قلوب، قلب مركزي وقلب لكل جناح، كل جناح له قلب، وفي كل قلب أذينان وبطينان ودسامان. قال: فمن ربكما يا موسى؟ قال: ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه. من أدق معاني الربوبية أن الله عز وجل أعطى كل شيء خلقه. هي بحاجة إلى أن ترى الأشياء لا بألوانها ولا بأحجامها ولا بأشكالها، بحاجة أن ترى الأشياء بحرارتها. أعطى الله البعوضة جهاز استقبال حراري، حساسية هذا الجهاز 1/1000 من الدرجة المئوية. من ربكما يا موسى؟ قال: ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى. أعطاها جهاز استقبال حراري، أي جهاز رادار. أعطى البعوضة جهاز تحليل للدم، ما كل دم يناسبها، تحلل الدم أولاً ثم تمتصه ثانياً. وقد ينام أخوان على سرير واحد، يستيقظ الأول وقد ملئ بلسع البعوض والثاني لم يصب بشيء. أعطى البعوضة جهاز تمييع للدم، لأن لزوجة دم الإنسان لا يسري في خرطومها، في جهاز تمييع. أعطى كل شيء خلقه ثم هدى. أعطى البعوضة جهاز تخدير لئلا تقتل في أثناء امتصاص الدم، تمتص الدم وتطير وتبتعد، ينتهي مفعول التخدير فيشعر الإنسان
بوخز في يده فيتوهم أنها على يده فيضربها وهي في سماء الغرفة تضحك عليه. أعطى كل شيء خلقه ثم هدى. أعطاها جهاز تحليل، أعطاها جهاز تمييع، جهاز تخدير، جهاز استقبال حراري. في فمها 48 سنا، في رأسها 100 عين، في صدرها 3 قلوب، قلب مركزي وقلب لكل جناح. الآن في خرطومها 6 سكاكين، 4 سكاكين لإحداث جرح مربع، وسكينان تلتئمان على شكل أنبوب لامتصاص الدم. وفي أرجلها محاجم إذا وقفت على بلور على سطح أملس على الضغط، وفي أرجلها مخالب إذا وقفت على سطح خشن. من ربكما يا موسى؟ قالا ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى. وقس على ذلك، لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. أعطاك عينين من أجل أن تدرك البعد الثالث، بعين واحدة ترى الطول والعرض، بعينين ترى البعد الثالث. أعطاك أذنين من أجل أن تعرف جهة الصوت. قد ينطلق بوق مركبة من على يمينك، يدخل هذا الصوت إلى الأذن اليمنى قبل اليسرى بفارق 1/1620 جزء من الثانية. في بالدماغ جهاز يكشف تفاضل الصوتين فيكتشف أن البوق من الجهة اليمنى، فيعطي الدماغ أمراً بالانتقال إلى الجهة اليسرى. أعطى كل شيء خلقه ثم هدى. لكل شعرة وريد وشريان وعضلة وعصب وغدة دهنية وغدة صبغية. من ربكما يا موسى؟ قال ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى. في شبكية العين 130 مليون عصي ومخروط، 130 مليون بميلي وربع، يعني بواقع 100 مليون مستقبل ضوئي في كل ميلي متر مربع، من أجل أن تميز بين 8 ملايين لون. أعطى كل شيء خلقه ثم هدى. جعل في ماء العين مادة مضادة للتجمد. جعل الدماغ يتألف من 140 مليار خلية استنادية سمراء لم تعرف وظيفتها بعد. أعطى كل شيء خلقه ثم هدى. يعني الحديث عن الجسم والله يستغرق سنوات وسنوات. وفي أنفسكم أفلا تبصرون. دقق في معنى الربوبية. أعطى كل شيء خلقه، يعني هذا في الإنسان. الإنسان عظمه ينمو ويصل إلى الحد المناسب ويتوقف النمو. يعبر العلماء عن هذه الحالة بنوم الخلية العظمية. يكسر العظم بعد 70 سنة، تستيقظ الخلية العظمية وترمم هذا الكسر. أعطى كل شيء خلقه ثم هدى. لم يجعل لك في الشعر أعصاب حس، وإلا أنت مضطر إلى أن تذهب إلى المستشفى وتخدر تخدير كامل كي تحلق شعرك. أعطى كل شيء خلقه ثم هدى. نحن نفهم الأشياء فهم سطحي، لو تعمقنا في خلقنا لرأينا عظمة الله عز وجل. معنى الرب أعطاك كل ما تملك. الطفل الصغير ليس في حليب أمه حديد، جعل الله في طحال المولود كمية حديد تكفيه 2 إلى أن يأكل. أعطى الطفل الرضيع منعكس المص لمجرد أن يولد يلتقم ثدي أمه ويحكم الإغلاق ويسحب الهواء فيأتيه الحليب. جهازه الهضمي ممتلئ بمادة شحمية عند الولادة. في أول يومين لا يأتيه الحليب، يأتيه مادة مذيبة للشحم. أعطى كل شيء خلقه ثم هدى. يعني الحديث عن هذا الموضوع لا ينتهي، لكن ما معنى الرب؟ أعطاك كل ما تستطيع، كل ما تحتاجه من أجهزة، من أدوات، من وسائل، من نسج، من خصائص. يعني في بالقلب شريان
ليس له وظيفة واضحة جدا. وظيفته الواضحة عند انسداد بعض الشرايين يؤخذ هذا الشريان ويوضع كقطع غيار للقلب. والله الحديث بموضوع خلق الإنسان لا ينتهي، لكن معنى الرب أنه أعطاك كل ما تحتاج. قال ثم هداك إلى مصالحك. يعني أنت ماشي لئلا تقع، أودع في أذنك الوسطى جهاز توازن. جهاز التوازن 3 قنوات فيها سائل وفي أشعار فوق السائل، فأنت إذا ملت يمنة السائل يبقى مستوياً بمس الجدار المائل، تتحسس الأشعار تعيد وضعك. لولا جهاز التوازن ما في إنسان يمشي على قدمين أبداً، والدليل لن تستطيع أن توقف الميت على قدميه، فقد التوازن. أنت بالتوازن لك أرجل لطيفة صغيرة، لولا جهاز التوازن لاحتجت إلى قاعدة استناد واسعة جدا. والدليل في بعض المحلات الأقمشة يضعون تمثال لامرأة، انظر إلى القاعدة 70 سنتي. من أجل أن يبقى هذا الجسم منتصب يحتاج إلى قاعدة استناد واسعة جدا. أعطى كل شيء خلقه ثم هدى. يعني في قرص لحمي ينزل مع الجنين، في هذا القرص شيء لا يصدق. تجتمع في هذا القرص دورة دم الأم مع دورة دم الجنين ولا يختلطان، ولكل دم زمرة. ومعلوم عند الأطباء أن الدم إذا جاءه دم من زمرة أخرى ينحل فوراً. لو أن دم الأم ودم الابن اختلطا لماتت الأم والجنين فوراً، لا يختلطان، بينهما غشاء. هذا الغشاء سماه الأطباء الغشاء العاقل، يأخذ الأكسجين من دم الأم يضعه في دم الجنين. أعطى كل شيء خلقه. يأخذ من دم الأم، طبعاً لما أخذ الأكسجين قام الغشاء العاقل بدور جهاز التنفس. أخذ السكر وضعه في دم الجنين، قام بدور جهاز الهضم. أخذ الأنسولين وضعه في دم الجنين، قام بدور البنكرياس. صار بالجنين في سكر وأكسجين وأنسولين. يحترق السكر عن طريق الأكسجين بوساطة الأنسولين، يتشكل طاقة حرارة، فالجنين حرارته 37. ناتج الاحتراق ثاني أكسيد الكربون. يأتي الغشاء العاقل يأخذ هذا الثاني أكسيد الكربون من دم الجنين يضعه في دم الأم، فجزء من تنفس الأم ثاني أكسيد كربون جنينها. يأخذ عوامل مناعة الأم يضعها في دم الجنين، فكل الأمراض التي أصيبت بها أمه هو محصن منها. يأخذ من دم الأم الحاجات الغذائية الدقيقة، يعني البروتين، الشحوم، الفيتامينات، المعادن، أشباه المعادن، وكأنه عالم من علماء التغذية. وهذه النسب تتبدل ساعياً وينفذها. لذلك سماه الأطباء الغشاء العاقل. ولو سلم أمر الغشاء العاقل إلى مجموعة أطباء في قمة التفوق لمات الجنين في ساعة واحدة. الآن الطفل بحاجة إلى مادة معينة ليست في دم أمه، الأم تشتهي طعاماً فيه هذه المادة. شهوة الأم الحامل حاجة ابنها إلى بعض الأغذية. أعطى كل شيء خلقه ثم هدى. إنما يخشى الله من عباده العلماء. كلما ازددت فهماً لدقائق آيات الله في خلقه كلما ازددت تعظيماً لله عز وجل وخشية له وخضوعاً له. وإذا أردت الدنيا فعليك بالعلم، وإذا أردت الآخرة فعليك بالعلم، وإذا أردتهما معاً فعليك بالعلم. قال فمن ربكما يا موسى؟ قال ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه. أعطى الخلق الكامل. يعني البعوضة فيها 100 عين، الحوت وزنه 150 طن، 50 طن دهن و50 طن عظم
150 طن لحم، ويستخرج من الحوت 90 برميل زيت سمك، ويرضع وليده 300 كيلو بكل رضعة، 3 رضعات طن حليب. هذا الحوت أعطى كل شيء خلقه، من بعوضة فيها أجهزة متنوعة إلى الحوت الأزرق الذي يزيد وزنه عن 150 طن. أعطى كل شيء خلقه ثم هدى. يعني أنت حينما تتفكر في خلق السماوات والأرض تجد نفسك أمام عظمة الله، وكأن التفكر في خلق السماوات والأرض أقرب طريق إلى الله، وأوسع باب تدخل منه على الله. ولا تنسى هذه الآية: قال فمن ربكما يا موسى؟ قال ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى. الآن موضوع المتابعة. انظر إلى الأب الكامل العالم الرحيم الحاني، كيف أنه يتابع أولاده، متى جاء، متى خرج، من صديقه، لماذا تأخرت. المتابعة. ماذا قال الله عز وجل عن هذه المتابعة؟ أفمن هو قائم على كل نفس بما كسبت. تصور الطبيب مر على مريض، طلب التحليل، الضغط مرتفع، يعطي توجيه: أوقفوا الملح. يرى أنه في فقر دم، يعطي توجيه بإعطائه أدوية فيها حديد مثلا. فدائما الطبيب يتابع حالة المريض، وكل نقص أو زيادة أو تطرف في التحليلات في قرار يتخذه. نعم، أفمن هو قائم على كل نفس بما كسبت. هذه هي التربية. ومرة ثانية، اسم الرب هو أقرب الأسماء الحسنى إلى الإنسان، لأن الإنسان الأب يعني أب. لكن مرة كنت في الطريق أمشي فإذا بإنسان يصيح بإنسان آخر، قال له: إذا ما له أب ما له رب؟ له رب. الله يربينا جميعاً، ونحن في العناية المشددة إن شاء الله. الآن في معنى آخر للربوبية: الله خالق كل شيء وحده. هنا معنى جديد: الله عز وجل يتفرد بالخلق، ولا خالق إلا الله. الله خالق كل شيء خلق، وهو على كل شيء وكيل تصرف. لذلك سيدنا هود قال: فكيدوني جميعاً متحدياً ثم لا تنظرون إني توكلت على الله ربي وربكم ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم. فالله سبحانه وتعالى يتفرد بالخلق وبالتصرف. والقاعدة الدقيقة جداً أن كمال الخلق يدل على كمال التصرف، كمال الخلق يدل على كمال التصرف. وفي هذا الكون آيات باهرات دالة على قيوم الأرض والسماوات. إذن الله عز وجل له أسماؤه الحسنى وصفاته الفضلى، ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها. الآن من معاني الربوبية قال: أفرأيتم ما كنتم تعبدون. سيدنا إبراهيم: أنتم وآباؤكم الأقدمون فإنهم عدو لي إلا رب العالمين. من هو الله رب العالمين؟ قال: الذي خلقني فهو يهدين. يا أيها الناس اعبدوا ربكم والذي هو يطعمني ويسقين، وإذا مرضت فهو يشفين، والذي يميتني ثم يحيين. هذا هو الرب. لذلك لا يليق ولا يقبل ولا يعقل أن تعبد غير الخالق. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم. إذن ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها. ولعل اسم الرب اسم الله الأعظم، بل إن اسم الله الأعظم هو الاسم الذي أنت في أمس الحاجة إليه. فالفقير اسم الله الأعظم له المغني، والمظلوم اسم الله الأعظم له العدل،
والضعيف اسم الله الأعظم القوي، والمهزوم اسم الله الأعظم الناصر، والجاهل اسم الله الأعظم العليم. فأنت في أي حاجة تحتاج إلى أسماء الله الحسنى وصفاته الفضلى. أفرأيتم ما كنتم تعبدون أنتم وآباؤكم الأقدمون فإنهم عدو لي إلا رب العالمين الذي خلقني فهو يهدين والذي هو يطعمني ويسقين وإذا مرضت فهو يشفين. لذلك أيها الإخوة، الرب هو الذي يربي عباده، يربي أجسامهم ويربي نفوسهم ويهديهم إلى مصالحهم ويهديهم إليه عن طريق الوحي ويهديهم بالتوفيق، ثم يهديهم إلى الجنة، يهديهم إلى مصالحهم بالأجهزة والخصائص التي منحوا إياها، ويهديهم إليه بالوحي، ويهديهم بالتوفيق، إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى، ثم يهديهم إلى الجنة. لذلك أيها الإخوة، معرفة أسماء الله الحسنى جزء أساسي من عقيدة المسلم، بل هو من أبرز خصائص عقيدة المسلم، والحمد لله رب العالمين.